السيادة حصر كتل سحل نتل ابو الجنابي ابن الاغرسية حرامات زالوه من الجروب، فاتحين بي جمع، ما ادري منو فاتح بي جمع، زالوه من الجروب. وعلي ما ادري هو قال لهم زيلوني بعد ما اتحمل، طفر ابن الاغرسية، ما ادري هو زال نفسه من يعرف كس امه، والله ما ادري. هنا جاي قميز كم حبي هذا وين ذبله مايك جيته. استمرينا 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 مستمرين حلوين، واحد بواحد. هذا حسابه، هذا وين ابو عيل جنابي المعتزل ابن العيار يقول معتزل. نستمر يا بعد قلبي. هسه سمعكم خرطاتي راح تشبعون تحشيش. انا مستمرين بعد الاستمرار، عجب بعد التفاعل. انا هذا الطفل يقدر لي ابن ام العيورة يعني على ابو لابا حتى. مستمرين حرامات علي. انا اجيب 60 ما تجيني بواحد. هاي هنا زالوه هم. انا كسرت مايك، هاي هنا كسرة مايك زالوه يا بعض قلبي. نجي هنا نسمعكم الربط مالته، سمعوا الربط مالته، اسمع. نجيب لكم شادود هندي، شادود هندي هذا ما حد يوصله. اسمعوا الربط. اخذونا جيبوا له اسد يشيلوه. شيعوا مات. اوفوا هاي الباص ما سمعوا هاي. ما طلع، كمل. طماطة، كمل. يا ابو الطماطة شنو زلاطة؟ انا على ابوك ولا انا كسوك الشد ابن القياب. شنو شعدنا زلاطة يا ابو الطماطة؟ يا رب كس امك. اسمع صوت. انا على ابوك لا بل يردوك نطق راس ابوك، انا على ابوك لا بالممنون نطق راس ابوك، انا على ابوك لا باليقاون نطق راس ابوك، انا على ابوك. يا حبايب قلبي هذا صوتي وهذا الربط مالتي وهذا الحساب مالتي، وامه عني كذا ينكر اصلا امه 100 عال. هاي هنا خطيه الولد قام يدزوا لك الايش يعلمون بيه. هاي شوفوا تم الرد على ابو هاي، خطيه قام يعلمون بيه، مات انتهى خرط مات فطس ابن ام العيار. انا على ابوك لا بعد الجقاير.